يا ربنا لك الحمد كما ينبغي وعليك سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على النبي الأمين الأفضل الأكرم يا ابن الحاجة وتطهرنا من السيئات وترحمنا وتتقوى وتصحح توبتنا الممات. اللهم اغفر لنا ذنوبك العظيم ومحلنا ما سبقنا واستغفرنا وما صلى محمد صلى الله عليه وسلم على المصطفى صلى الله عليه وسلم وازواجه والبيت الاول والاخير والبركه. اللهم استغفر واعلم تقبل ونشكر على المغفره. اللهم ارزقنا الجنه ونعوذ بك من شر خاتمه. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا فكنا نكون من المخاسرين. رب زدنا الصلاة من درك لي والبيا يا مصر. رب يا ابن سكين واحد مقال سكين ولا تجعلنا جنب سوق الناس نقول الزيارة عن ربات البصر. اللهم صل وسلم وارحمه.